السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة، لاباس عليكم؟ كلشي بخير الحمد لله. اليوم ان شاء الله بغينا نديرو واحد التعليق على واحد الفيديو اللي كتحمل اسم من هو أسامة الخليفي اللي كاينه في اليوتيوب. غادي نديرو التعليق على بعض الحوايج اللي مهمين. قبل ما نديرو التعليق شوفوا معايا هذا المقطع ونرجع من بعد ان شاء الله. ليه اتصل به هو باش نسمع الرد باش عنده. قال له شنو كيقول لك؟ قال له كيقول بلي راه مستمر في النظام ديالو وما يمكنش يتراجع. فهو جاب له بصراحة العبارة، قال له ما قدرتيش انت ترجعو على هادشي، حنا عندنا طرقنا الخاصة باش نرجعو باش ما نخليوش يدير هادشي. هي من بعد بيومين تم الاختراق ديال الحاسوب ديالي، خرجوا ديك التصاور، نزلات هاد الجرائد اللي كتسمى جرائد الصفراء كديك هي. هذا نوع من داكشي اللي كيعرفوا يديروا ديال ان التشويه، محاولة ديال ان الناس يحيدوا المصداقية ديالك اللي كانوا عملوها حتى قبل مع عمر بن جنون باش تغتال، الناس كيتهموا بالكفر، كيتهموا انا كذلك عاوتاني حاولوا مابقاش كافر بالناس مسيحي كيقول لك. السلام عليكم ورحمة الله. شفتوا معايا المقطع ديال الفيديو اللي بغينا نركزوا عليه نديروا عليه التعليق. الحاجة الاولى اللي قال على ان المخزن ولا ما عرفت شكون اخترقوا ليه الحاسوب ديالو يومين من بعد ما ولي الامن استدعى الاب ديالو الى غير ذلك. المهم انا راه ما كندافع لا على مخزن يوم يحزنون، انا كنقول داكشي اللي كاين وعشتو انا شخصيا. هاد السيد كذاب، انا تنقول لك فوجهك يا اسامه خليفي، انت اكبر كذاب، كذبتي اكبر كذبان في العالم، وزايده بديك الضحكة الصفراء ديالك. راه ماشي الجرائد الصفراء، راه الضحكة ديالك اللي صفراء، اللي كتهضر وانت كتكذب. واش ما حشمتيش؟ هذوك التصاور ديالك هادي عامين هما كاينين. امتى؟ من امتى هما كاينين هاد التصاور؟ كاينين من نهار دخلتي للغرفة الاسلامية تمجد في المغرب، مغاربة ضد التنصير MDT، دخلتي ليها وتحاورتي مع الناس، فهمتيني، وبديتي كتسب لهم في الله وفي الرسول وكتقول لهم انا مسيحي تنصرت وغادي نبشر بيسوع في المغرب. الناس ملي يسمعوا الهضرة ديالك الخطيرة وزدتها عاوتاني بانك كتهاجم مقدسات المملكة المغربية، ملي يسمعوا الناس الهضرة ديالك الخطيرة، فهمتيني، جبدوا لك الايميل ديالك، الايميل ديالك راه معروف، فهمتيني، مشاو داروه في الفيسبوك، لقاو سميتك وكنيتك ودخلوا شافوا التصاور ديالك في الفيسبوك اللي ما كنتي كانوا ماشي sécurisés التصاور ديالك، اي واحد يدخل ال profil ديالك يجبد التصاور ديالك، فهمتيني. انت مكلخ بعدا. علاش؟ انا عندي الدبلوم بعد الباك درت ديبلوم في l'informatique، درتي ديبلوم في البعابع ماشي في l'informatique، وكنتي داير ديبلوم في l'informatique وكتعرف شوية في l'informatique، كون au moins les photos ديالك ديال الفيسبوك درتي لهم sécurisé، ما تخليش اي واحد يدخل يشوفهم ليك، فهمتيني، باش نعرفوك انت مكلخ. هادوك التصاور تجبدوا داك العام، فهمتيني، في 2010 جبدوا التصاور ديالك في 2010 كاينين، ماشي المخزن ولا ما عرفت شكون اللي اخترق ال PC ديالك يلاه هادي ما عرفت سيمانه. الكذاب، وبلا ما تكذب، واللي ما تيقنيش الدراري يدخل البالتولك راه معروف، يمشي يسول على اسامه الخليفي في الرومات ديال المغاربة وغادي يقولوا ليه شنو كاين. اي واحد غادي يقول ليه، حيت عارفينو تماك سباب كيسب الله والرسول. هو admin بعدا في ال room ديال شي متنصرين مغاربة اللي ارتدوا على الاسلام، فهمتيني، ودايرين ال room تما كيسبوا في الله وفي الرسول. المهم وهذاك السيد هذا اسامه الخليفي admin معاهم، admin معاهم في ديك ال room، فهمتيني، وخدام تا هو في السبان في الرسول وفي الله. وملي سمعنا هادشي مشاو الناس شافوا تصاوروا في الفيسبوك هادي ذاك العام في 2010، في الاخر ديال 2009 و début 2010. ماشي انت تكذب علينا وتقول لينا راه المخزن اخترق ليا ال PC ديالي هادي يومين من بعد ما الولي. انا ما تندافع على مخزن لا والو، انا كنقول داكشي اللي عشتو انا شخصيا في ال room ديالنا، حيت انا admin فيها، كنت admin فيها والتسجيل حضرت ليه، وانتيا قلتي هادشي بفمك، والدليل على الاعتراف ديالك راك درتي في la page ديال فيسبوك، كي درتي بلاغ وكتبتي وقلتي انايا كانوا كيهدوني عليها انا كنت كنستفزهم وقلت ديك الهضرة. ياك قلتيها، علاش كتكذب دابا؟ علاش كتكذب؟ وكلشي عارفك في البالتوك انك انت كتسب الله والرسول وكتقول انا مسيحي، ويتبرؤوا منك الناس، قالوا لك انت ما عندك علاقة مع المسيحيه، انت واحد الانسان اللي schizophrène، انت عندك انفصام في الشخصيه، انت مسطي، سير شوف لك شي طبيب نفساني وخلي عليك هادشي، راك ما تقدش عليه، سير تعلم بعدا تقرا، فهمتيني؟ وعاد باش اجي وبارك من الكذوب ديال الكذاب، انت اكبر كذاب. الحمد لله بعدا اللي شفت هذا الفيديو، فهمتيني، وشفت هذاك الكذوب ديالك باش نجي نقولها للناس، واللي ما تيقنيش كما قلت يدخل بالتورك ويسول عليه، وكلشي غادي يقول لي شنو كاين. اذا ما جيتو تكذب علينا نتايا، وديك الضحكة الصفراء ديالك راه ماشي جايد الصفراء، راه الضحكة ديالك اللي صفراء وكذاب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.